منين تأتي هون؟ من الشام. هلا بدي افهم ليش 3 على 3 مو 4 على 4؟ وشو طالعك على السيارة؟ نعس. شوفي بهالسنة دي. صرفوه. اوعى، المعلم قال ما بده مشاكل ابدا. ما بتقدروا تصرفوني، شنو زملائي عم يستنوني لارجع ومعهم رقم السيارة كمان. بدها يكون اخبارية. هيك بده يكون. اصبح روض عليه. وبركي استشراف. جرب، اذا استشرف بنلاقي له حل ثانية. اخي المعلم قايم لك ال 500 ليرة. اوف، لشو كل هالقد؟ العمش ثروة هدول. اي ما بتقدر عليك. لا اخي، انا بكفيني 100 ليرة سيك. يا ريت كل الدوريات هيك. باخذ 500 مشان يخرس نهائيا. علي الطلاق ال 500 لك. اذا حلفت بالطلاق مشان تطلق مرتك وتخلص منها لارفضهم واخدمك. أعوذ بالله، باين عليك كريم، المعلم بيحب الكرام. معوضين ان شاء الله. على شرطها بدك توصلني على الشام. براسي بوصلك، واذا مستعجل هلا باخذ لها تاكسي. شو تاخذ له تاكسي؟ خليه معك أمان، بركي طلع لك دورية على الطريق، ما بيهمك، مكافحة معك. مزبوط. حمله.